السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، هذا البيت للبيع مثل ما قلنا لكم. هذا البيت 100 متر، 110 متر، شايفينه؟ هاي Grundstück معه، وهاي ال Platz، هاي الحيط هون الواجهة، هاي المدخل هون. هلا بنفوت هيك عندكم. هاي غرفة هون، مطبخ، هاي مشان الفرن، وهاي عندك هون غرفة، وهاي عندك كمان هون غرفة. هون عندك الحمام، هاي الحمام، شايف؟ هاي الحمام. هاي هون عندك ال Keller تحت وسعة المي. وهون عندك هاي غرفة كبيرة، وفي عندك هاي هون مثل يخت عاملينها، شايفين؟ مثل هون عم يهر شوية تراب، هذا بده طيني، بده شبك. هاي الغرفة هون، هاي الشبابيك. البيت بيبعد عن فولدا نص ساعة، نص ساعة بيبعد عن فولدا. وهاي ال Dach فوق، هاي ال Dach هون، هذا ال Dach كمان اللي بدي يظبط القرميد كمان فينه يعمل هون غرفة مثلا للأولاد. هاي الجنب الثاني، شايفين؟ هذا ال Dach مثل ما بتعرفوا بيوت الألمان كلها Dach. وهاي هون صغيرة كمان بال Dach. هاي هذا هو البيت، سعر 35,000. في لوترتال، قريب على فولدا نص ساعة.